بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نحاول من خلال هذا الفيديو ان شاء الله نقدم تصحيح لتمرين شامل لتطبيقات الجداء السلمي في الفضاء. الفضاء منسوب الى معلم متعامد ممنظم او اي جي ك. نعتبر النقطتين ا ذات الاحداثيات 1 ناقص 1 1 و ب ذات الاحداثيات ناقص 1 1 ناقص 1، والمجموعة اس اللي هي مجموعة النقط M ذات الإحداثيات X Y Z من الفضاء E، والتي تحقق المتجهة AM سلمي المتجه BM تساوي وهم. السؤال الأول: ألف، حدد معادلة ديكارتية للمجموعة S. دونك كما كنلاحظوا المجموعة S هي مجموعة النقط M من الفضاء. دونك أول حاجة لتكون M ذات الإحداثيات X Y Z نقطة من الفضاء، لدينا النقطة M تنتمي إلى المجموعة S. هذا سيكافئ أن حسب التعريف اللي عطانا في الموطا أن المجموعة S هي مجموعة النقط M من الفضاء تحقق العلاقة الآتية. وهذه العلاقة غادي نبدا بها هي الأولى: المتجه AM سلمي المتجه BM تساوي وهم، تكافئ أن المتجه AM إحداثيات ديالها هما X ناقص Y ناقص Z ناقص، لأن الإحداثيات ديال M هما X Y Z. الإحداثيات ديال A هما عندنا في المعطيات 1 ناقص 1 1، دونك 1 ناقص 1 هي زائد 1 وهنا 1 سلمي. الإحداثيات ديال المتجهة BM دونك غنعاودو نديرو X ناقص Y ناقص Z ناقص. بالنسبة للإحداثيات ديال النقطة B هما عندنا في المعطيات كذلك ناقص 1 1 ناقص 1، بمعنى ناقص 1 هي زائد 1 ناقص 1 وفي الأخير زائد 1. دونك هذا الجداء السلمي خصو يعطينا 1. هذا سيكافئ أن حسب تحديدية الجداء السلمي الأفصول في الأفصول زائد الأرتوب في الأرتوب زائد الأنسوب في الأنسوب، بمعنى إكس ناقص 1 عامل إكس زائد 1 زائد إكغيك زائد 1 عامل إكغيك ناقص 1 زائد زد ناقص 1 عامل زد زائد 1. دونك من هذا السطر لهذا السطر استعملنا أو حسبنا هذا الجداء السلمي بتوظيف الصيغة التحديدية. دونك هذا الجداء السلمي دائما خصو يساوي عندي 1، تكافئ. ونحاول نزيدو نبسطو أكثر عن طريق النشر ديال هاد التعابير اللي عندي هنا: إكس ناقص 1 عامل إكس زائد 1 متطابقة هنا إكس كاري ناقص 1 زائد نفس الشيء بالنسبة لإيكغيك نفس الشيء بالنسبة للزد، بمعنى هنا تعطينا إيكغيك زائد 1 عامل إيكغيك ناقص 1 هي إيكغيك كاري ناقص 1 زائد زد ناقص 1 عامل زد زائد 1 هي زد كاري كذلك ناقص 1 تساوي دائما 1، تكافئ أن إكس كاري زائد إيكغيك كاري زائد زد كاري. دونك هاد واحد إلا جبنا للطرف الآخر غيولي عندي ناقص 1 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 1 آخر، بمعنى يبقى ناقص 4 تساوي 0. وبالتالي هذه هي المعادلة ديال المجموعة اس، معادلة ديكارتية ديال المجموعة اس. نمر الآن إلى السؤال باء. بين أن اس هي فيلك مركزها أو وشعاعها R كبيرة يساوي 2. دونك المركز او دائما هو اصل هذا المعلم المتعامد المنظم او اي جي ك، بمعنى النقطة او احداثياتها في هذا المعلم 0 0 0. دونك نبينو هنا اس هي فيلك. دونك نحاولو نستعملو السؤال الف. دونك ننطلقو من هذه المعادلة ديال هذه المجموعة اس اللي تحصلنا عليها في السؤال الف. دونك لدينا ننطلقو من اس تكافئ إكس كاري زائد إيكغيك كاري زائد زد كاري ناقص 4 تساوي 0.
هذا سيكافي أن إكس ناقص صفر الكل أس 2 زائد إكغيك ناقص صفر الكل أس 2 زائد زد ناقص صفر الكل أس 2 تساوي هاد ناقص 4. إلا دينا للطرف الآخر غنلقاو 4. وبالتالي اس في الحالة هذه هي فيلكا. علاش؟ لأن 4 موجبة قطعا، وبالتالي اس هي فيلكا. مركزها النقطة ديال الإحداثيات هما اللي عندي هنا، هما صفر صفر صفر، وهاد النقطة هي نقطة معلومة، هي أصل المعلوم، مباشرة ندير ليها أو ديال الإحداثيات صفر صفر صفر. وشعاعها هو R يساوي، دائما كنديرو الجذر المربع ديال هاد العدد الموجب قطعا اللي كنلقاو هنا، بمعنى جذر المربع ديال 4. إلا حسبناه نلقاوها هي 2. نمرو الآن إلى السؤال رقم 2. ليكن بي المستوى ديال المعادلة إكس زائد جذر 2 إكغيك زائد 3 زد ناقص 4 جذر 3 تساوي 0. بين أن مستوى بي مماثل للفيلكا اس، ثم حدد نقطة التماس اش. دونك نجاوبو على الشطر الأول ديال السؤال، نبينو أن المستوى بي هو مماثل للفيلكا اس. في الحالة هذه خصنا نحسبو مسافة مركز الفيلكا اس، يعني المستوى بي. مركز الفيلكا هو النقطة أو، وبالتالي ندير دي ديال النقطة أو عن المستوى بي اللي تساوي لنا هاد المسافة هادي. كاينة الخاصية ديالها في الأجزاء السابقة، كنديرو في التحت دائما جذر مربع، وفي الفوق كنديرو القيمة المطلقة. داخل القيمة المطلقة كنخلي نفس التعبير ديال المعادلة ديال داك المستوى، غير إكس و إكغيك و زد كنعوضهم بالإحداثيات ديال هاد النقطة، والإحداثيات ديال هاد النقطة في الحالة هادي أو هي صفر صفر صفر، وبالتالي غندير هنا صفر، هنا جذر 2 في صفر هي صفر، 3 في صفر هي صفر، بمعنى بلا ما نكتب هاد الشي كامل غيبقى لي ناقص 4 جذر 3، بالتالي غندير هنا مباشرة ناقص 4 جذر مربع 3 الكل على الجذر مربع لي في القاعدة كنقولو هنا أ أو كاري زائد بي أو كاري زائد سي أو كاري. بالنسبة لأ و بي و سي هما المعاملات اللي عندنا مع إكس و إكغيك و زد، بمعنى أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي زد. أ هنا هو شحال؟ هو 1، بالتالي هنا ندير 1 أس 2. بي هنا هو جذر 2، بالتالي ندير زائد جذر 2 أس 2، زائد سي هنا هي 3، وبالتالي ندير 3 أس 2. نكمل الحساب. تساوي بما أنه قال لنا بين أن المستوى بي مماثل لإس لفيلكا إس، نكون أكيد أن هذيك المسافة اللي هتحسب ديال المركز ديال الفيلكا عن المستوى خاصها تكون كتساوي في الآخر شعاع الفيلكا، بمعنى خاصها في الآخر نلقاو 2. دونك القيمة المطلقة ديال العدد سالب كترد على العدد الموجب، بمعنى يبقى لي هنا 4 جذر 3. ونحيد القيمة المطلقة، نحسبو هاد العدد هذا 1 زائد 2 هي 3 زائد 9 عطينا في الأخير هي 12، يعني في الأخير غنلقى جذر مربع 12. جذر مربع 12 إلا حسبناها تعطينا هي 2 جذر مربع 3 تساوي، غنختزل جذر 3 مع جذر 3، 4 على 2 هي 2. ومنه المسافة اللي حسبت ديال مركز الفيلكا أو عن المستوى بي لقيناها تساوي شعاع الفيلكا، وبالتالي المستوى بي مماس للفيلكا اس. الآن لنحدد إحداثيات اش نقطة التماس. دونك لتكون اش هي نقطة التماس بين مستوى بي والفيلكا اس، إذن إحداثيات النقطة اش إحداثية اش هي حل للندبة التالية. بما حنا كنقلبو فاش كنقول إحداثيات ديال النقطة اش يعني المثلوث ديال الإحداثيات اللي هو إكس اش إكغيك اش زد اش، هذاك المثلوث اللي كنقلبو عليه راه هو الحل ديال واحد النظمة على الشكل الآتي.
دونك النظمه كنديرو فيها المعادله ديال المستوى اللي هو مماس لديك الفلكه، وهو داك المماس، وداك المستوى هو بي. غادي نديرو ليه المعادله ديالو هي الاولى. المعادله ديالو هي معطيه عندنا في المعطيات. دونك كنديرو اكس زائد جذر مربع 2 إيكغيك زائد 3 زد ناقص 4 جذر 3 تساوي صفر. وهنا كنديرو نورمالمون كنا كنديرو تمثيل بارامتري ديال المستقيم المار من مركز الفلكة، سميوها بصفة عامة ديك أوميغا اللي كنعرفو، والعمودي على مستوى بي. دونك هنا بصفة عامة هنا كنحطو تمثيل بارامتري ديال داك المستقيم المار من مركز الفلكة والعمودي على مستوى بي. هادشي إلا كان مثلا في شي تمرين كان شي سؤال سابق، هاد السؤال اللي خدامين فيه مثلا قال لك حدد التمثيل البارامتري ديال المستقيم مثلا دلتا المار من مركز الفلكة اوميغا والعمودي على المستوى بي، راه هذاك التمثيل البارامتري اللي غنكونو لقينا في داك السؤال السابق غادي نجيو غادي نحطوه هنا مباشرة. ديك النظمه ديالها غنحطوها دوك ثلاث المعادلات غادي نحطوهم هنا، اكس تساوي إيكغيك تساوي زد تساوي. ولكن انا في هاد التمرين هذا ما كاينش داك السؤال المساهم، وبالتالي هنا كندير بطريقه مباشره كنجاوب، كنحط هذاك التمثيل البارامتري بطريقه مباشره. كنديرو ليها هي، دونك كنديرو اكس إيكغيك زد تساوي عقلوا لها فيكم. دونك تعقلوا لها كما قلنا الا ما كانش داك السؤال المساهم هنا غادي نحطو دائما الاحداثيات ديال مركز هذيك الفلكة، والفلكة هنا المركز ديالها هو النقطة او، بمعنى غادي ندير هنا صفر صفر صفر. انا كتبها في المره الاولى باش تعرف المراحل اللي مشيت عليها ياك. علاش درت هنا صفر صفر صفر؟ لان هادو هما الاحداثيات ديال مركز الفلكة. هنا قلنا كنديرو احداثيات مركز الفلكة زائد هنا كنحطو اعداد اخرى ولكن كنضربوها في البارامتر تي لان هاد النظمه دائما خصها تكون بدلاله تي، حيث تي تنتمي الى اخر. بالنسبه للاعداد اللي يكونوا هنا ساهلين، ها هما هادو اللي كيكونوا هنا هما اللي كيكونوا في المعادله ديال هذا المستوى اللي حطيتيه في المعادله هنا، في هذه المعادله الاولى. ها فشحال ضربنا اكس هنا؟ هذا هو ا هو واحد. دابا هنا شحال ضربنا إيكغيك؟ ضربنا في جذر جوج. دابا هذا هو بي في القاعده، دونك غندير هنا جذر مربع 2. شحال ضربنا الزد؟ هنا ضربناه في 3، وبالتالي هنا ندير 3. وكون عندي مثلا هنا ناقص 3 الزد غندير هنا صفر ناقص 3 في تي، ديما كنضرب في تي في الاخير. دونك هاد النظمه في المره الاولى خصنا نعرفوا كيفاش نحطوها بطريقه صحيحه. من بعد الهدف ديالنا هو اننا نديرو الحل ديال هاد النظمه، الحل ديالها، لان الحل ديالها هو الذي يمثل احداثيات النقطه اش اللي كنقلبوا عليها. مزيان، تكافي نحلو هاد النظمه كامله غادي نردوها الى معادله وحده بدلاله تي. غادي نديرو لها سهله المعادله الثانيه والمعادله الثالثه والمعادله الرابعه غادي نعوضوهم في المعادله الاولى. بمعنى هاد اكس اللي عندي هنا غنعوضو بهذا الشيء اللي عندي هنا، صفر زائد واحد في تي يعني تي. دونك غادي ندير تي مباشره بمعنى اكس هو تي. نكملو هنا باش تبان لكم الفكره اكثر. دونك هنا تي هنا جذر جوج تي، هنا 3 تي. يلا اكس غنعوضوها قلنا بالتي عوضتها زائد جذر 2 إيكغيك، يعني إيكغيك هنا هي جذر 2 تي عاوتاني، بمعنى ضرب جذر 2 تي زائد 3 في الزد. 3 في الزد، الزد هنا هي 3 تي، بمعنى 3 نضربها في 3 تي أخرى، ناقص 4 جذر 3 تساوي صفر. دونك هاد اكس عوضتو فهنا، هاد إيكغيك عوضتو فهنا، وهاد الزد هذا عوضتو فهنا، وكنكمل عادي كنخلي المعادلة كما هي. تتم. دونك الا بديتو كتلاحظوا مزيان معادلة مجهولها هو تي، دونك خصني نبسطها شوية باش يجيني الحل سهل. تكافئ أن تي زائد
جذر جوج في جذر جوج هي جوج في تي. 3 في 3 تعطينا 9 تي ناقص 4 جذر 3 تساوي 0 تكافي. دونك تي زائد جوج تي 3 تي زائد 9 تي هي 12 تي، وبالتالي تي تساوي عندنا 4 جذر 3 إلا دينا ديال الطرف الآخر مقسوم على 12. كتبسيط غنلقاو 4 إلا اختزلناه مع 12 غنلقاو في الأخير جذر 3 مقسومة على 12 في 4 في 3 دونك غنلقاو 3. دونك هنا نخليو تي بهاد القيمة هادي. دونك تي تساوي جذر 3 على 3. دونك التتمة هنا شيبقى ليا دابا هنا غيبقى ليا أنني نرجع لهاد إكس وهاد إكغيك وهاد زد ونعوض هاد تي بالقيمة اللي لقينا هنا. اين فوا غادي نعوضو داك تي بالقيمة اللي لقينا هنا غنتحصلو على داك المثلوث اللي كنقلبو عليه اللي هو حل الندمة اللي كيمثل إحداثيات نقطة تماس. دونك غنكملها هنا وبالتالي دونك إكس أش شنو تساوي لنا إكس أش؟ إكس أصلا هي تي، يعني إكس أش هي جذر 3 على 3 و إكغيك أش هتساوي إكغيك أش هي جذر جوج في تي بمعنى اللي عندي هي جذر جوج في جذر 3 على 3 اللي هي جذر 6 على 3 و زد أش غتعطينا زد هي 3 تي بمعنى هي 3 في جذر 3 على 3 تي يعني 3 تي غادي نعوضوها قلنا بجذر 3 على 3 تمشي 3 مع 3 يبقى لي في الأخير جذر مربع 3. ومن النقطة أش إحداثيات ديالها هما جذر 3 على 3 جذر 6 على 3 وجذر مربع 3. دونك هادي هي إحداثيات نقطة تماس. نمرو الآن إلى السؤال 3. ليكون كي المستوى ديال المعادلة إكس ناقص 3 زد زائد 1 تساوي 0. السؤال ألف بين أن المستوى كي والفلك اس يتقاطعان وفق دائرة محددا شعاعها ار صغيرة. دونك هاد النوع ديال الأسئلة ديما كيلعبو لينا على دراسة الوضع النسبي بين مستوى وفلك. كما درنا في السؤال 2 راه جاوبنا على الوضع النسبي بين مستوى وفلك، لقينا أن المستوى بي هو مماثل الفلك اس. نفس الطريقة غادي نحاولو نديروها في هذا السؤال هذا، يعني غادي نستعملو بحساب مسافة مركز الفلكة يعني المستوى كي. دونك غنحسبو المسافة مباشرة. دونك دي مركز الفلكة دائما هو النقطة او يعني المستوى كي، لأن هنا بينت الوضع النسبي بين اس و كي. دونك غندير هنا كي تساوي وندير القاعدة ديال حساب المسافة القيمة المطلقة دائما هنا جذر مربع في الداخل ديال القيمة المطلقة نخليو نفس التعبير ديال اللي كاين في المعادلة ديال داك المستوى كي غير بلاص اكس و ايكغيك و زد ديال هاد المعادلة غادي نعوضهم بالإحداثيات ديال مركز الفلكة. مركز الفلكة دائما هنا الإحداثيات ديالو دائما هنا هو 0 0 0 يعني. دونك اكس غنعوضها بزيرو غتمشي ناقص 3 في الزيرو غتعطينا زيرو ويبقى ليا واحد. دونك هنا يبقى ليا القيمة المطلقة ديال واحد. باختصار باش نسربيو شويه دونك في الاخير غنديرو جذر مربع ا او كاري زائد بي او كاري زائد سي او كاري. شكون هو ا هنا؟ هو واحد. دونك واحد او كاري زائد بي هو زيرو. باش عرفت بي هو زيرو لان ايكغيك ما عنديش في المعادله ديال المستوى، ايكغيك ما كاينش بمعنى المعامل بي يعطينا صفر. دونك صفر او كاري نكتبها هنا زائد فشحال ضربنا هنا زد في ناقص 3 بمعنى ندير هنا ناقص 3 الكل أس 2. دونك إلا حسبنا هاد المسافة هادي غتعطينا في الأخير واحد على القيمة المطلقة ديال واحد هي واحد وكاري واحد زائد 3 أس 2 هي 9. في الأخير هي جذر مربع 10. مزيان. إذا لاستنتاج الوضع النسبي الآن خصنا نقارنو هاد المسافة اللي حسبنا نقارنوها مع الشعاع ديال الفلكة. الشعاع ديال الفلكة هو 2 والمسافة اللي حسبناها هي واحد على جذر مربع 10. أكيد باين أن واحد على جذر مربع 10 هو أصغر من 2، وبالتالي هاد المسافة اللي حسبنا غتكون أصغر قطعا من شعاع الفلكة، وبالتالي
المستوى Q والفلك S يتقاطعان وفق دائرة اسمها سي، كاينة في التمرين هي وفق دائرة أخرى اسمها سي هنا. شعاعها هو اغ صغيرة، وهادي راه كاينة القاعدة ديالها فكم ديما الشعاع ديال الشعاع ديال ديك الدائرة ديال التقاطع في الحالة عندها قاعدة كنديرو هي جذر مربع ار كبيرة يعني ديال الشعاع ديال الفلكة أس 2 ناقص ديك المسافة اللي حسبنا حتى هي أس 2 كتساوي، ونكمل الحساب ديالي. دونك هي جذر مربع ار او كاري هي 4 لأن ار هي 2 دي او كاري دونك غتعطينا هي 1 على 10 هنا ناقص 1 على 10 دونك غتعطينا في الأخير 40 ناقص 1 يعني 39 على 10 دونك عطينا جذر مربع 39 على 10. نمر الآن إلى السؤال الأخير، السؤال باء. لنحدد المثلوث إكس أوميغا إكغيك أوميغا زد أوميغا إحداثيات النقطة أوميغا مركز الدائرة سي. دونك في الحالة هذه غنقولو لدينا إكس أوميغا إكغيك أوميغا زد أوميغا هو حل للنظمة التالية. كما درنا ديك الساعة نفس الطريقة غادي نديرو هنا معادلة داك المستوى، يعني ديما الوضع النسبي كيكون ما بين المستوى وفلكة هنا ياك. اش من المستوى باش خدام هنا؟ خدام المستوى كيو. دونك المعادلة ديال داك المستوى كيو غادي نحطها هنا، هي أول معادلة كنحطها في النظمة. ها هي المعادلة ديالو معطية عندي هنا بما هي إكس ناقص 3 زد زائد 1 تساوي 0. تاني حاجة كنا كنديرو هي التمثيل البارامتري ديال داك المستقيم العمودي على المستوى والمر من مركز الفلكة. إلا ما كانش عطاني هنا عاوتاني فشي سؤال قبل كنحاولو نديرو الطريقة اللي شرحت في هنا، نفس الطريقة اللي شرحت في المماس ديال الفلكة في اش نقطة التماس، نفس الطريقة. دونك غنديرو هنا إكس تساوي إكغيك تساوي زد تساوي باش تكون سهلة. اش من نقطة كنا كنديرو هنا؟ اش من الإحداثيات ديال مركز هنا ديال مركز الفلكة. عقلوا عليها دائما مركز الفلكة. مركز الفلكة ما كيتبدلش دائما هو النقطة او، وبالتالي يكون هنا 0 0 0 0 0 0. مزيان. من بعد غادي ندير زائد وناخد داك زائد ا في تي زائد بي في تي زائد سي في تي، او بي و سي غنجيبهم من فين؟ غنجيبهم من المعادلة ديال هاد المستوى هذا. شكون هو ا هنا؟ هو 1 لأن 1 في إكس بمعنى زائد 1 في تي هي تي ناقص 3 في الزد ناقص 3 الزد هي ناقص 3 بالنسبة لإكغيك هنا عفوا إكغيك مكاينش هنا إكغيك وبالتالي هنا بي هو 0. دونك غندير هنا زائد 0 في تي هي 0. نكتبها كاع هكا باش تبان لكم في المرة الأولى. زائد سي هنا هو ناقص 3 بمعنى ندير ناقص 3 نضربها في تي دائما حيث تي ينتمي إلى آخر. إلا جينا نبسطو هادو 0 زائد تي راه هي تي 0 زائد 0 في تي هي 0. أنا غير شرحت في الأول ما تقدر تحط هادشي مباشرة، وهذه هي ناقص 3 تي تكافئ نفس الطريقة. اللي فهم السؤال جوج مزيان راه يجاوب عليها هنا بطريقة عادية. إلا غنردو هاد النظمة على شكل معادلة مجهولة هو تي عن طريق تعويض المعادلة 2 والمعادلة 2 والمعادلة 3 في المعادلة رقم 1. إكس غنعوضوه باش بالتي ناقص 3 زد غادي نعوضوها بناقص 3 تي بمعنى نضرب في ناقص 3 تي زائد 1 كنمشي مع المعادلات كنساليها تساوي 0 تكافئ تي ناقص 3 في ناقص 3 هي زائد 9 تي زائد 1 تساوي 0. هذا سيكافئ أن هذه 10 تي وبالتالي هنا تي تعطينا 1 على 10. عفوا هنا ناقص 1 على 10. مزيان.
اين فوا كنلقى القيمه ديال تي تقريبا راه صافي جاوبت. ومنه اكس اش، انا ماشي اكس اش وانما اكس اوميغا يكريك اوميغا زد اوميغا، باش انا سميناها اوميغا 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 ياك. اكس اوميغا نرجعو لهاد ثلاثه المعادلات اللي عندنا. اكس هي تي، بمعنى تي نعوضها مباشره بناقص واحد على 10. إكريك هي زيرو، غتبقى دائما هي زيرو. زد هي ناقص 3 في تي، بمعنى ناقص 3 في ناقص واحد على 10 اللي هي 3 على 10. وبالتالي أوميغا اللي هي مركز ديك الدائرة ديال التقاطع هي الإحداثيات ديالها هي ناقص واحد على 10 صفر 3 على 10.